Bon خوتنا، السلام عليكم، صحة سحوركم. جينا نهضروا على واحد الظاهرة راهي كاينه بزاف في وهران كثريه، soit في Castors، soit في كاع les quartiers كاع. ها ولا خونا مسكين خلاص عنده moto يخدم بيها توصيل، يخدم بيها livreur، الا وهي الناس كاع اللي تخدم livreur. رايح يوصل غريان صغير ولد حومه هنايا في résidence في Bastille. جاو زوج، جات quatre كي داير؟ جات quatre كحل. جات quatre كحل. ما قاراو عرف جبدوا له كان يسوق. شا جبدوا له؟ بوشيات. جبدوا له سلاح ابيض. فيديو راه بوشيه. عندي تاع كاميرا. جبدوا له بوشيه، قالوا له نزل. السيد ما وقع عليه لا حول ولا ما، الله غالب، ما عنده ما يدير. السيد نزل، خاف على الغوريا اللي كان معاه. كاميرات لحسن عونه، كانوا زوج ورافدين مسلحين، ما كانوش هكا باش يقعد معاهم يعاركهم ولا يدابزهم. الله غالب، الله غالب عليه، هو مع ما كاش كيفاش. ثم خوتنا اللي غادي يبارطاجوا لنا هذا الفيديو maximum قد ما تنجموا باش هذه الظاهرة صاحبي. ما روح خدم صاحبي، قال له الخدمات، روح صلي حل كتاب ربي، رانا في شهر مبارك صاحبي. علاه صاحبي؟ فيديو راه عندي. هذا capital تاعه moto صاحبي، capital تاعه، راس ماله هذيك ال moto. تجي نتايا صاحبي تديها له، ورانا في شهر مبارك صاحبي، شهر رمضان، شهر التوبة والغفران. فيديو راه عنده صاحبي، رانا مجملين عليك، والله لا رانا مجملين عليك صاحبي، قسما بالله العلي العظيم. قادر دروك la police، حنا ما نوصلوهاش كاع la police صاحبي. ال capital تاعي هذا. حنا ما نوصلوهاش. اقسم بالله. حنا ما نوصلوهاش كاع للدوله، باذن الله بيناتنا نفروها صاي صاحبي. وغي شوف. ديتوها لواحد vrai، قال لي الخويا vrai، قال لي vrai ما عنديش صاحبي vrai. ما عندهاش صاحبي. والله ما عندي صاحبي. هذاك وجا عنده صاحبي، ما يوصلش كاع باش يخدم livraison ويخدم. الله غالب عليه صاحبي، مش دايها الواحد عنده. خوتنا بارطاجوا لنا هذا الفيديو باش يوصل السيد، والله يهديك صاحبي، هذا ما نقولوا لك، الله يهديك وصحة سحوركم. خونا العزيز، باش ما نوصلوا لا الحاجة تضرنا لا حاجة تضرك، ردها فيما يرضي الله. VMF Coral كحلة. السلام عليكم. 2024. رد صوالح الناس فيما يرضي الله، خاش غادي الا كبرت غادي تغبن غير داركم، وكي باين فهمك، فيما يرضي الله ردها، زين الخاوه كي يتفاهم. فيديو راه عندنا. وبارطاجوا لنا. باش نرسلوا اورو انفو. قبل ما نرسلوا الفيديو تاعك ارسل لنا ال moto تاعنا. ماذا بك، عندك سيمانه صاحبي. عليكم وبارطاجوا له، بارطاجوا له فيديو.